J'ai annulé les tâches اللي درت précédemment يعني حيدت هادوك les timelines اللي كنت importيت من les autres logiciels وغادي نخدم على la timeline ديالي اللي créée sur DaVinci Resolve. Alors pour rappel, pour créer هاد la timeline, je vais la supprimer. Pour créer une timeline عندي يا إما كنجليسي كما قلنا يا إما كندير clic droit et créer une timeline à partir de le plan sélectionné. Voilà, je fais créer كنهزها وكنحطها في لو دوسي اللي خاص اللي درت انا لي تايم ديالي. وقبل ما نكمل لي زوبيراسيون دو مونتاج ديالي نورمالمون حنا تعلمنا في لي دو لوجيسيال دو مونتاج فيديو اللي قرينا في ليكول à savoir Final Cut et Adobe Premiere ان فاش كنديرو une timeline à partir ديال ان ميديا يعني فاش كندير كليك دغوا على ان روش وكندير له une nouvelle timeline à partir de le plan او لا كنجر هذاك لو بلان ديالي لتحت فاش كتكون timeline خاويه. نورمالمون حنا تعودنا ان logiciel il va créer une timeline en se basant على لي بارامتر ديال لي روش ديالي يعني الا كانوا اش دي timeline غتكون اش دي كانوا فول اش دي timeline غتكون فول اش دي ياك. الوغ هاد الحويجات ما كاينينش في دافينشي ريزولف. دافينشي ريزولف فاش كندير له كريي اون تايملاين باي طريقه من الطرق غياخد لي بارامتر اللي عنده بار ديفو في اللوجيسيال يعني سواء انت اللي درتيهم سواء انت لقيتيهم بحال هكاك. نورمالمون دافينشي ريزولف ما غيبدلش لي بارامتر ديال التايملاين ديالك. الحاجه الوحيده اللي كيبدل وكنا هضرنا عليها في حصص سابقه هي لا كادونس لا فريكونس ديماج. ابار سا ما كيبدل لك حتى شي حاجه. pour avoir une idée على la configuration de la timeline d'Eli, je vais la sélectionner, puis venir sur l'onglet métadonnées. Je vais cliquer pour afficher les métadonnées. Ou عندي la timeline d'Eli, هذه هي la configuration اللي فيها يعني full HD avec 25 images par seconde. إلا جيت باش نشوف les paramètres ديال البروجي ديالي سي هاد la roue dentée لتحت. إلا جيت مثلا هاد les paramètres وبدلت فيهم مثلا خديت مثلا 1280 x 720 مثلا راه هو غادي يبدلها على اللوجيسيال كامل. دابا الا درت اونغيستري هاد لا تايملاين ديالي ولات اش دي ماشي فول اش دي ولا مشيت لي روج ديالي ها هما وجو كونسولت هنا كنلقى بانهم فول اش دي. وإلا خديت مثلا هي بور ليكزامبل واحد اخر ودرت عليه كليك دغوا ودومونديت كريي اون نوفيل تايملاين درت كريي إلا مشيت لهاد التايملاين هادي بور كونسولتي لي بارامتر ديالها غنلقى بانها اش دي يعني هو ديما il va conserver داكشي اللي عنده ici. الحويجات اللي عندي في لي بارامتر بار ديفو عندي في اللوجيسيال في البارامتر البروجي ديالي كيبقاو هما اللي كيبقى دافينشي ريزولف مكونسيرفيهم دورون كاع لي تايملاين اللي غادي دير نتايا. ما عندوش هو مثلا انك دير وحده فيها اش دي والاخرى فيها فول اش دي نو نو يا با سا. اشاك فوا كان موديفي هنايا ça va se modifier على لو بروجي ديالي كامل اللي انا خدام عليه بكاع لي تايملاين اللي فيه. سي كيكو شوز دو تري تري امبورطون ا بروندر ان كونسيديراسيون يعني داك الحويجات اللي نتوما مولفين ديرو sur les autres logiciels يعني ان اللوجيسيال هو كيتكلف لك هو كيقاد لك لا تايملاين ديالك هو اللي كيعطيها لي بارامتر كوريكت. ما عندناش حنايا في دافينشي ريزولف. في دافينشي ريزولف قبل ما تبدا لو طرافاي ديالك tu dois venir ici وتشوف شنو هي الفورما اللي انت ناوي تخدم عليها. الا بغيتي تكونسيرفي لي ميم بارامتر اللي عندك في لي روش ديالك خاصك تكليكي على ان دي روش تجي لي ميتادوني ديالو تاكد شحال la résolution وتجي هنايا وديرهم. je fais enregistrer. هاد الحويجه اللي خاصكم تردوا مع البال c'est quelque chose de très très important. je vais supprimer هادشي درتو هي pour l'exemple. وغادي تلاحظوا بان عندي دو مونيتور بحال الشكل ديال ادوب برومي ان مونيتور اللي كيسمح لي نشوف لي ميديا سورس quand je clique qui affiche le média source. Il a besoin de afficher quand dire double clic pour le garder affiché ici ou un moniteur pour le contenu de ma timeline. Si je veux travailler sur un seul moniteur, genre ce qu'on fait déjà sur Final Cut Pro, c'est le bouton ici dans le coin supérieur. Le bouton هذا غادي يسمح لي انني نخدم على un seul moniteur. هذا le seul moniteur qui dire
les deux tâches, فاش كنكون أنا في timeline, il va m'afficher le contenu de ma timeline, وفاش كنكون sur la bibliothèque de médias, si je double-clique, qui affiche le contenu ديال les fichiers ديال les sources, يعني كيدير les deux tâches. وعندنا un raccourci pour permuter بينات هاد les deux moniteurs اللي هو Q كتسمح ليا نبيرموتي بينات لي دو مونيتور الا كنت خدام في هذا لو مود ديال ان سول مونيتور. دابا اللي بغافو يعني اللي بلوتو مولف يخدم في فاينل كات برو وعنده لابيتود انه يخدم سور ان سول مونيتور عنده لا بوسيبيليتي. اللي مولف يخدم سور ادو بروميير ويبغي يكون عنده دو مونيتور حتى هي لا سوليسيون كاينه. اللي بغافو دو شوازير الطريقه اللي كتريحكم في الخدمه. لي شوز اللي انا متعود خصني نلقاهم في لي لوجيسيال دو مونتاج فيديو هي مثلا ici je peux déterminer mes points d'entrée, points de sortie, les raccourcis habituels I et O. En plus de ça, عندي هاد les deux boutons. هادي كتعطيني input وهادي كتعطيني output. فوالا. وكناخد من هنا من المونيتور يا اما كنجليسي وغادي ناخد l'audioet la vidéo. يا اما كناخد que la vidéo ou bien que l'audio. Ce sont des choses similaires à ce qu'on trouve déjà sur Adobe Premiere. Les points d'entrée, points de sortie, imma نخدمهم sur le moniteur ici, soit je peux directement décider mes points d'entrée, points de sortie directement ici. يعني كان survoler, juste au survol, لاحظوا داك le skimmer بالأحمر. كندير I pour délimiter le point d'entrée ديالي, كندير O pour délimiter le point de sortie ديالي. Voilà. وعاوتاني غناخد ونجليسي ici. Le fait de rajouter un clip à la fin de timeline عندها un raccourci. باش يبان لينا لو raccourci غناخد مثلا un clip وغادي نديرلو une couleur. مثلا هاد السيترون هادي. Le raccourci pour ajouter un clip à la fin de timeline هو Shift F12. Shift F12, il va rajouter automatiquement le média diali à la fin de ma timeline. Alors quoi d'autre normalement كنحتاجو d'habitude نديرو في un montage, c'est les opérations اللي هما écraser, insérer. Alors هاد écraser, insérer, remplacer هما هاد les trois boutons اللي كاينين عندي هنايا. Insérer, écraser et remplacer. Alors si je veux par exemple insérer un clip au début ici de ma timeline, il a خديت مثلا هاد le clip هذا déjà fait une couleur rose, c'est-à-dire c'est facile à le distinguer. Si je le mets comme ça, عادي, le comportement par défaut, c'est qu'il va effacer, il va écraser داكشي اللي تحت منه. يعني دابا واخا نحيدو je vais pas retrouver داكشي اللي كان هنايا، صافي مشى تمحى في خطرة. باش يبان لكم l'exemple أكثر غادي ناخد un autre plan plus lent. ونهبطو هنايا. الوغ إلا درت دابا لو كليب ديالي حطيتو فوق دوطخ كليب في التايم il va les écraser. صافي مشاو ما بقاوش كاينين تماما. واخا كاع نحيدو دابا ما بقيتش غنلقى حتى شي حاجة. Alors pour insérer, d'abord il faut ramener la tête de lecture exactement au moment où vous voulez insérer le clip ديالك. Je prends par exemple هذا et pour insérer عندي trois manières. Il y a إما le bouton ici insérer. وهنا il va pousser غادي يدفع وغادي يجي هو au début ici. Voilà. Il a درت insertion أخرى. alors باش نجيب la tête de lecture ديالي ici عندي les raccourcis flèche haut et flèche bas كتسمح ليا ننتقل بلا tête de lecture ديالي من كوب لكوب. voilà. من un point de montage à l'autre. إلا جيت دابا مثلا هنايا و je veux insérer un autre clip مثلا celui-là par exemple. وديما انا غادي نبدل لهم لي كولور دو بلان et pour plus de clarté باش يبان لكم نتوما مزيان شنو كندير. alors pour insérer عاوتاني هنايا يا اما نستعمل لو راكورسي ها هو كاين كيبان لينا F9 يا اما كنستعمل واحد لي كوموند كيكونوا عندي هنايا في هاد لو مونيتور دو بروغرام كيكونوا عندي في لو مونيتور دو بروغرام. كنجر هنايا لو مونيتور ا droite كيتحلوا لي واحد لي كوموند فيهم insérer. Voilà, alors trois manières. Il y a إما le raccourci اللي هو F10 يا إما كنجر وكنحط هنايا à droite وكنشوف l'opération اللي بغيت
insérer, placer au-dessus, ajouter à la fin. Voilà, قاع ديك les opérations اللي ممكن نديرهم كاينين عندي هنايا. Alors pour les gens qui préfèrent pas beaucoup les raccourcis هادشي زويون. عندي par exemple هاد لو بوطون هذا كيدير لنا ce qu'on appelle remplacer le plan. Normalement إلا خديت مثلا un plan طويل بحال هذا خاصني ندير عليه دوبل كليك باش يتافيشا هنا في هاد لو مونيتور وغندير remplacer. Voilà, لاحظوا il va remplacer le clip اللي كان تحت la tête de lecture où il va hériter la durée ديالو وحتى les effets اللي كيكونوا مديورين عليه. Alors je vais faire Shift Z pour adapter ma timeline à l'écran ونشوفوا d'autres opérations. Supposons par exemple que je veux échanger la place de ces deux clips. يعني l'orange يدوز لقدام وهاد le bleu يدوز من الجهة الأخرى. Alors عندنا d'abord le comportement par défaut اللي هو c'est écraser. إلا حطيتي شي حاجة فوق شي حاجة مشات. كذلك إلا دفعتي بحال هكا ça écrase مبقاش كاين. Alors باش ندير échanger يعني أنني نبدل بيناتهم l'emplacement كندير le raccourci commande et shift. Voilà هنا commande et shift تا واحد فيهم ما كيمشي يعني واحد كياخد بلاصة واحد commande et shift. وعندي des raccourcis un peu spécial اللي هما alt shift point virgule كيدوز le clip à droite alt shift point virgule وعندي alt shift virgule كيدوزو على اليسار alt shift point virgule على اليمين alt shift virgule على اليسار. هاد لي راكورسي اللي قلت لكم دابا هما édition échanger les plans vers la gauche échanger les plans vers la droite. ردوا البال لي راكورسي اللي عندكم نتوما في البيسي ديالكم. De toute façon إلا عندك أي مشكل في لي راكورسي نورمالمون غادي نجيو لو منو DaVinci Resolve et personnalisation du clavier هادي في الماك. Franchement je me rappelle pas في الويندوز فين كاينه لا كوموند واش في إديسيون ولا حتى هي كاينه في لو منو DaVinci Resolve. De toute façon غتكون يا إما هنا يا إما في إديسيون وحدة فيهم. وغادي تدخل لهاد personnalisation du clavier وهنا بعدا أول حاجة c'est que DaVinci Resolve qui propose عليك أنك تشونجي لو جو دو راكورسي كامل وتاخد شي واحد من لي لوجيسيال اللي انت مولف تخدم به. ليبر افو انا جو بريفير نبقى في دافينشي ريزولف. اللي بغى يجرب شي واحد من لي راكورسي اللي هو مولف حافظهم يقدر يجربوا. بيرسونيلمون انا فايت جربت نخدم بديال ادوب بريمير برو ماشي كاملين كيخدموا بزاف ديال لي راكورسي il fonctionne pas. je sais pas تجربوا نتوما. الوغ اللي كيهمني انا دابا هنا هو ان اي راكورسي كتقدر يا اما تقلب على فين جا بحال دابا مثلا هذا سميتو اديسيون وعندي سميتو ايشونجي ها هما. غتجي هنا وتشوف لي راكورسي اللي عندك فيهم الا كانوا خدامين مزيان ما كانوش خدامين كتزيد دياولك نتاعي. سي سا ليدي في كاع لي لوجيسيال دو مونتاج اللي تعلمنا نخدمو عليهم كتجي وتبدل لي راكورسي الا كانوا ما خدامينش في الكلافي ديالك. جو في fermer tout ça. Alors reste d'abord des opérations basiques في المونتاج c'est que je vais faire la lecture ديال البروجي ديالي. je préfère ici نبقى غير في un seul moniteur c'est plus à l'aise. كنتفرج لا بار ديسباس المعتاد اللي مولفين كنديرو في كاع لي لوجيسيال. و si je veux réduire mon clip دابا l'outil par défaut هو هذا. alors هاد l'outil هذا sélection A كيسمح ليا انني مثلا si je veux réduire le clip ديالي هكا à gauche كنكليكي وكنجر كتبقى هاد البليصه هادي خاويه كندير عليها كليك droit supprimer et raccorder ولا ripple كاينه في دافينشي ريزولف. الا بغيت نقص بلا ما نخلي ليسباس خاوي كنستعمل هاد لوطر اوتي اللي كاين هذا سي لوتي سميتو تريم ولو راكورسي ديالو سي تي. الوغ هاد لوتي تريم غادي يخليني انني كنقص من لو كليب ديالي بلا ما نخلي هذاك ليسباس بلون بلا ما نحتاج انني اشاك فوا ندير كليك دروا اي سوبريمي اي راكوردي ولا سوبريمي اي ريبل. فوالا جو في ريدوير دافونتاج كوم سا هذا خطا. الوغ هاد لوتي هذا الا جيت à l'intérieur هنا في وسط منه كيتحول ان اوتر اوتي. هذا غادي يخليني نخلي لو كليب ديالي بهاد لا دوري اللي فيه وغادي نبدل لو بوين دونطري بوين سورتي. لاحظوا فاش غنكليكي كيسمح لي انني ناخد ان اوتر بوين دونطري اي ان اوتر بوين سورتي. فوالا
فوالا غادي نقص هاد شويه اللي بقى. Super ça JB, mais c'est super ça JB, mais c'est super ça JB, ça JB, mais c'est super ça JB, mais c'est super ça JB. Voilà. Très bien. Alors, voilà, ce sont des opérations de montage اليوم habituelles. ما غاديش تلقاو كاع شي مشكل في الاستعمال ديال دافينشي، بالعكس غادي يعجبكم بزاف. سي ان لوجيسيال فن حلو تا هو في الخدمه ديالو، وعنده ان غران افونتاج سي كو سي ان لوجيسيال غراتوي. كتقدروا تيليشارجيو اون فيرسيون غراتويت من لو سيت اوفيسيال ديال بلاك ماجيك، وخدام هادشي كامل اللي كنشرح لكم دابا خدام فيها. Alors, c'est tout pour cette leçon. نتلاقاو ان شاء الله la prochaine fois باش نكملوا هاد لو مونتاج ديالنا كامل.